الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا. اللهم سددنا في القول والعمل، اللهم اغفر لنا الخطأ والزلل، اللهم اجعل هذه الدقائق تشهد لنا عندك يوم القيامة. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا. أيها الأحباب، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. يا أيها الأحباب، ليلة واحدة يقومها الإنسان يغفر الله له ما تقدم من ذنبه. وأيضا هذه الليلة العبادة فيها خير من عبادة 1000 شهر. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. العبادة في هذه الليلة خير من عبادة 83 عام و3 أشهر. يا أيها الأحباب، من فضل الله علينا أن ساق لنا هذه الكرامة لهذه الأمة، أن هذه الليلة تعادل عبادة 1000 شهر. ثم أين هذه الليلة؟ لم يشق الله علينا فتكون في العام كاملا ولا في رمضان كاملا، إنما جعلها في العشر الأواخر من رمضان، وهي ليلة متنقلة في ليالي العشر من أولها إلى آخرها. فينبغي للمسلم أن يكثر من العمل الصالح، وأن يحرص على تلاوة القرآن، وأن يحرص على قيام العشر كاملة ليحوز فضل هذه الليلة. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لقيام ليلة القدر، وأن يجعلنا فيها من العتقاء من النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.